ترى يتحصل لقبل حزباوي ويانا حرنة تجراي جليتهم بموت سقاين حزب تجراي زي عقب شوهات منجست إثيوبيا نسمع بريتوريا بقلتي ناب متحاس تسجاجير اللقبل جليتهم حزب تجراين حزباوي ويانا حرنة تجراين واقعنا خفلون انتخنس ممع بريتوريا بمتجبرنا بزلق سلام زي السجاجر متأمانك في الترب تجستي كسرحو تصنيحهم يوم يبل انتخنا جنا اتهلاونو عب اتفاقات حزب تجراي كم زت التعامينو نسم مع بريتوريا كم مسارحي كالم ملكع جونوسايد تتقيمو بصلاحة حزبنا عدد موتن سقاين كون تليمو كسرح صنح منجستي إثيوبيا سمزت سرعات نسم مع بريتوريا بالصعب ملكعو عب لعل حزب تجراي كفرارحون كفكرون صنيحهم يوم يبل حزباوي ويانا حرنة تجراين حزب تجراين ازي تهديد فخرانه سمزي إثيوبيا تخكل كم زي كونن اتز احتار زلو خالق زور كوينات نخلو وجن زخفت افعات كم زهلون بمجلس سممع بريتوريا بمتكبر ناي سلام من قد يختلو كمحصن صنيح يزبله اتمجلسي منجست إثيوبيا نزي محصنታት امام اذن بمهاب اب كلل عفار زودبومن زعطقومن شفاتو تطقيمون اب قلع وتادراو متونكاي بمسغغار ابزي قنياتنا بقرب اغو بمتاو حزبي زنقساقسل منقد نمعصاو كاب مفتان حليفهم ناب وردا راي عزبو خبابتا تراكاتان دربان كبرتي اصوار كتكسو غيرو يخبل اوزوص مغلص يغليصوم منجست إثيوبيا نت حزب تجراي ناي مسنا استراتيجيو يحجزن يزبلو كله مفصام زركب كوينو حزب تجراي نحدحدو نمدماي كاب زعصبهم شفاتو بتوساخي مسغراب حزبتات نمقرحان ون كونيلو مسرح يركب يبل اتوم اب عفار زودبو من زعطقومن زلوون مقصلتا نايز بروجكت يوم نزنبو وحدات كدعت تتاليلهم اب مريت عفار شفتو عطقات تطقيمو كال زور كوينات مخفات جمرو متون كاي سعيبو محبرسب عالم نمتلال دما سفيح ناي مدنغار سراحتي يسرح له يبل جغرافيس وقعات قوي خمس بهال بيرو كوميونيكيشن بهراو كلاو منجست تجراي منجست عفار نتوم كاب مريتو توجيسوم تجراي زهو خزلون مسارحي كالي زور كوينات زخونو زلون عصبات بمعقاب مسارحي طفات كوين نهالو نتجراي خصص ترايو ازي كسي كاب حق ازرحقه ابرس مخانو نت حزب تجراي مس غرابتي حزبتات سلام مفتار صممو زلو تراغامي طفاتات زيمت انكسون يزبله مغلصي هوحت سب مزي بهراو كلاو منجست عفار تمالي نحزب تجراي حنت باني محلاف مالت نتجراي اوكسجين مهاب سلازخونه اي تحلفن بمبال بزفصم وچكانه اب كندي منسح مسارح خال زور طفات كخونو اي يغبا كبل ገለጸ ኮይኑ حزون كابزي طفاعتهم تقطيبهم نتي بوغن تግራይ مس حاو حزب عفار سلاماو ركب نمفطار زغبر زلو صعري خدغف اجامم كواصو يغبا نبلكوليو اوزو مغلص زحبره مزغاطام حزب عفار نتوم اب تግራይ نمهواخ منجست ኢትዮጵያ ዝተወደቡ ዕስዋት مسحونا حزب تግራይ ከይተባሱና ወጽልና በመግባር ዝገብሮ ዘሎ ቃልሰ ጠናኺሩ ከም ዝቅጽል ህዝባዊ ወያነ ሓርነት ትግራይ ዘለዎ ጽኑዕ እምነት ዝለዓለ እዩ ናይ ዝኹሉ ተግባራት ተላምን ፈጻምን ዝኾነ መንግስቲ ኢትዮጵያ ሕዚ ድማ ንስምምዕ ፕሪቶሪያ ብምጥሓስ ናብ 28 ጥቅምት 2018 ዓመተ ምህረት ኣብ ዘውግሕ ለይቲ ደብዳብ ድሮም ፈጺሞሎ እቲ ደብዳብ ድሮን ኣብ ኣባላት ሰራዊት ትግራይ ነበርቲ ተኻብን ጉድኣት ኣብጽሕሎ እቲ ደብዳብ ድሮን ንስምምዕ ፕሪቶሪያ ሙሉእ ብሙሉእ ዝጥሕስን ንስምምዕ ናብ ዝኸፍ ሓደጋን ዘእቱን ድማ ይብል نسقتا أدرادرتي هاجراتن أهجراو تكالاتن سعبو سممع بريتوريا خيفصم كحنكول صنح منجست إثيوبيا نتسممع بقلصي تحسو ويزبله اتمغلصي هوحاتن حزب تግራይን حزون منجست إثيوبيا كلهم أفراليات بسلاماوي بوليتيكاو زته خفتحو غبو خواصان كابزي ناي طفات تግባሩ كقطبن دغيمم صاوعيت يقربو محبرسب عالم دما نتصحتا رخينات تግባር መንግስት ኢትዮጵያ በአጉ ተጣው ከብሎን ናብ ተወሳኺ መፍሳስ ደም ከይተሰጋገረ ቁልጡፍ ፍታሕን ምምጻእ እጃም ኽዋጻን ህዝባዊ ወያነ ሓርነት ትግራይ ጽውዕ ዘለኣልማው ዝኽርን ክብርን ስዋኣትና ህዝባዊ ወያነ ሓርነት ትግራይ 28 ጥቅምት 2018 ዓመተ ምህረት መቐለ